شوفوا يا قبائل ريمة، شوفوا القبائل القاحية، صح؟ كيف حدث على هذا كبير. القاتل وهو قتل عم. الأب عفى عن دم ابنته رحمة الله عليها، وسامح القاتل مرتكب الجريمة في اللحظات الأخيرة قبل تنفيذ موعد الإعدام. إبراهيم البكري إنسان كريم ونبيل، والحمد لله الذي أعانه الله على قدرة العفو وجبر قلبه. هذا العفو لا يغير من أهمية تجنب استخدام السلاح واسترخاص أرواح الآخرين في لحظة الغضب. لا لحمل السلاح في عدن واستخدامه في لحظات الخلافات الشخصية والغضب، ونسأل الله السلامة للجميع.